رانا كيما يقول لك نطور، رانا نخدموا بزاف، وراه هو يعاونني وانا راني نعاونه، وكما يقول لك ان شاء الله باذن الله ما يكون خير، وان شاء الله نكملوا على هذا النسق ونعاونوا الفريق باش يرجع ان شاء الله القسم الاول. ثم ما كاش مشكل هذيك تاع titulaire remplaçant؟ كيما يقول لك ما يقولكش انا ما لعبتش l'aller complet، ما لعبتش ثاني في ال retour، mais كيما يقول لك ماهوش مشكل كبير لينا، mais ان شاء الله باذن الله رانا متفاهمين انا طول كيما يلزم، و normalement كيما يقول لك اللي يلعب بصحته، l'essentiel l'équipe تربح. غدوه نشوفوك titulaire. يا خويا تبقى عند المدرب، وان شاء الله باذن الله. Un mot de la fin et un mot pour les supporters، كيما العادة اللي دائما موراكم ويساندوكم. نشكروا les supporters اللي هم toujours معنا، وكيما يقول لكم يساندونا في المر في الحلوة، وفاني نشكر le site موب بجاية اللي موب نت بجاية اللي راه قايم بدور مليح، وكما نقول لكم ان شاء الله نهديكم مع تالي الصعود. اخويا هذا واجب، ما كاش مشكل، وبارك الله فيك. فيك. Bon courage.